الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 26 من أغسطس. تبدو خريطة القتال بين روسيا وأوكرانيا أمام مجموعة جديدة من التحركات الميدانية التي لا تتركز هذه المرة على محور واحد. هناك تغيرات في الشمال، وهناك تحركات جديدة في دونيتسك، وقتال داخل إحدى النقاط المهمة على محور كراماتورسك. وفي الوقت نفسه تظهر تحركات روسية أعمق على محور آخر بات يظهر مقول باهتمام متزايد خلال الأيام الماضية. لكن اللافت في تحديث اليوم ليس فقط عدد الجبهات التي شهدت تغيرات، أيضا التحرك الأوكراني يعيد تعديل جزء من الخريطة شمال دونيتسك، بينما تتواصل في الجهة المقابلة محاولات روسية للتقدم والاختراق على محاور متباعدة. وفي هذه المحاور لا يدور الحديث فقط عن تقدم على خط التماس، بل عن اختراق استهدف منطقة نشاط مشغلي الطائرات بدون طيار الأوكرانية بعملية خاصة للوحدات الروسية. وفي الجنوب أيضا تظهر حركة جديدة على جبهة زابوروجي بالتزامن مع استمرار الضغط على محاور أخرى. إذا لدينا اليوم صورة ميدانية مركبة: سيطرة روسية جديدة، تقدم على محور آخر، تقدم أوكراني في منطقة مختلفة، معارك داخل مناطق متنازع عليها، وتحركات روسية وعمليات خاصة. ما الذي حصل؟ سنبدأ مباشرة بالعمليات التي نفذتها القوات الروسية، ثم نتحدث لاحقا حول السيطرة على البلدات. لنبدأ من جبهة دروشكيفكا. في دروشكيفكا كان هناك عمليات للوحدات الروسية تمكنت من التقدم واختراق المجموعات الأوكرانية المنتشرة في المنطقة هنا. وعلى ما يبدو أن هذا الاختراق الروسي الذي حصل سواء كان من هذا الاتجاه أو من هذا الاتجاه حين وصل مدينة دروشكيفكا يكشف أن القوات الأوكرانية لا تغطي كامل هذه المساحة. القوات الروسية وصلت إلى مدينة دروشكيفكا وقامت بالعثور على نقطة مشغلي طائرات بدون طيار للوحدات الأوكرانية، وقامت بالتعامل مع عدد من الجنود الأوكران. القوات الأوكرانية كانت قد سحبت في وقت سابق مشغلي الدرونات من منطقة أوليكسي ودروشكيفكا باتجاه المدينة. وطبعا هذا كله يعود إلى التقدم الروسي كي لا تبقى قول الطائرات بدون طيار في الخطوط الأمامية. لماذا؟ أولا، الطائرة بدون طيار تعمل على مسافة بعيدة، وبالتالي لا يمكن قول وجودها، ليس مهما إن كانوا في الخط الأمامي أو في الخط الخلفي، ولكن هم يحاولون الاحتماء. قلت لكم هذه منطقة مليئة بالمسيرات الروسية والأوكرانية، والمسيرات الروسية تراقب في أي مكان تخرج منه المسيرات الأوكرانية فيقومون بالتعامل معها، وكذلك الحال بالنسبة للأوكران. لذلك قاموا بإرسال مشغلي الطائرة بدون طيار على ما يبدو إلى مدينة دروشكيفكا ظنا أنها أكثر أمانا. ولكن أعود أقول كان لافتا أن المنطقة هنا تمكن الجيش الروسي من اختراقها. المجموعة الروسية لم يتم تحديد بعد أين تم الاختراق، ولم يتم تحديد ما الذي حصل مع المجموعة الروسية الموجودة في مدينة دوشكيفكا. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه طبعا ميكولاييفكا، هناك نحو جبهة كراماتورسك الجيش الروسي يخوض معركة قوية مع الوحدات الأوكرانية في نقطتين. النقطة الأولى موجودة هنا، هذه المنطقة التي تشاهدونها في هذا الاتجاه هي منطقة مستشفى ميكولاييفكا، وباتجاه الملعب القوات الروسية المجموعات التي تتسلل منذ أيام على يبدو بدأت بالاشتباك المباشر مع الوحدات الأوكرانية. ننتظر مزيدا من المعلومات، توضيحات أكثر لمعرفة هل تمكن الأوكران من ردع الوحدة الروسية، هل تمكنت القوات الروسية من التقدم، هل تمكنوا من التقدم في المنطقة الخلفية. هذا كله يجب علينا انتظاره. طبعا ستوضح الأمور لاحقا على ما يبدو. النقطة الثانية هي في هذا الاتجاه القوات الروسية تقوم بالاشتباك مع الوحدات الأوكرانية، وبالتالي اليوم تشهد طرفي المدينة في هذا الاتجاه الشمال الشرقي والجنوب الشرقي معركة بين الروس والأوكران. أما الجهة الموجودة إلى محطة الكهرباء في المنطقة هنا فأيضا
يعني تعمل الوحدات الروسية باتجاهها، فيما القوات الروسية تواصل استهداف الجسور في المناطق الخلفية من سلافيانسك في محاولة للضغط أكثر على خطوط الإمداد للمنطقة. والآن نعود إلى جبهة قول أو جبهة زابوروجي، حيث أيضا القوات الروسية تمكنت من القيام بعملية اختراق انطلقت من مقاطعة دنيبرو على كامل هذه المنطقة وصولا إلى نيجينكا، وتمكنت من على الخريطة. إضافة إلى ذلك فيما يتعلق بالعمليات والسيطرة في اتجاهات أخرى، القوات الروسية تمكنت من السيطرة على بيساريفكا في جبهة سومي. الوحدات الروسية تمكنت من التقدم على كامل هذه المساحة باللون الزهري والسيطرة عليها، حتى يكون قول تمكنت من إنهاء ملف السيطرة كاملة على بيساريفكا. التقدم الروسي هنا كان بعمق 1.81 كيلومتر بامتداد 3 كيلومترات وربع. حاليا المجموعات الأوكرانية الموجودة في المنطقة هنا تحاول احتواء هذا الهجوم. مجموعات أوكرانية منتشرة في هذا الاتجاه تعمل على منع الجيش الروسي من التوسع، تعمل على منع الجيش الروسي من اقتحام خوتين. خوتين هامة جدا، هي تقع عند مفترق طرق بالنسبة للوحدات الروسية، يعني هي هامة للتقدم وتساعد في يمكن قول تثبيت المكاسب التي حققوها في بيساريفكا هنا. يعني كما تلاحظون بيساريفكا وخواتين منهما يمكن للجيش الروسي الانطلاق نحو مدينة سومي كما تشاهدون على طول هذه الطرق. إضافة إلى ذلك تستمر المواجهات بين الوحدات الروسية والأوكرانية في اتجاهات كرابيفشنيا. العمليات قائمة، العمليات مستمرة كما شاهدتم، وطبعا علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أما القوات الأوكرانية في جبهة شمال دونيتسك فتشن هجوما واسعا. ما الذي يحصل؟ في شمال دونيتسك تمكنت القوات الأوكرانية من السيطرة على نوفي بعد سلسلة من الهجمات بدأت في الأسابيع الماضية. السيطرة كانت على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. التقدم كان بعمق 2.25 كيلومتر في هذا الاتجاه بامتداد نحو أكثر من 3.5 كيلومترات. الجيش الأوكراني يعمل في هذه المنطقة بكثافة. ما الهدف؟ هذه الهجمات سبق شرحنا أن الروس يحاولون الضغط على خطوط الإمداد الروسية على طول النهر الموجود هنا، وأيضا يعملون بأمر آخر. التقدم الأوكراني لم يكن محصورا في شمال دونيتسك، الوحدات الأوكرانية تقدمت أيضا في لمن، ولكنها لم تستطع تثبيت سيطرتها. هذه المنطقة التي كانت تحت السيطرة الروسية تحولت إلى منطقة رمادية، يمكن قول كلا الطرفان ينتشران بداخلها والمعركة قائمة عليها، والروس يحاولون التشبث بها. كما تلاحظون يحاول الأوكران دفع القوات الروسية من هذه الجهة من مدينة نيمن إخراجهم منها. إضافة إلى ذلك في اتجاه ستافكي في شمال مدينة نيمن شنت القوات الأوكرانية سلسلة من الهجمات الكبيرة، ما أدى إلى تحول هذه المنطقة التي كانت تحت السيطرة الروسية إلى منطقة رمادية. وبالتالي هذه أمور يجب معرفتها. لماذا؟ لأنه كما تلاحظون يحاول الجيش الأوكراني الضغط على كامل القوات الروسية الموجودة في المنطقة هنا. وطبعا ما يصعب المهمة أكثر وأنه يوجد نهر على طول هذا الخط الأزرق، وبالتالي تحاول القوات الأوكرانية شن سلسلة من الهجمات الواسعة في هذا الاتجاه ومن هذا الاتجاه ومن كامل المنطقة المحيطة لدفع القوات الروسية خارج هذه المساحة. نحن نتحدث عن شمال مقاطعة دونيتسك، وبالتالي حدود المقاطعة عند اللون الزهري كما تشاهدون. يحاولون إبعاد الجيش الروسي عن كامل هذه الحدود ودفعه أبعد إلى العمق أكثر. وفيما يتعلق بالتقدم الروسي الآخر، القوات الروسية في شازيبيار تمكنت من السيطرة باتجاه شيرفوني، سيطرت على هذه المساحة هنا كما تشاهدون. نتحدث عن هذه المنطقة باللون الزهري بعمق 590 مترا وبعرض 430 مترا. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوفيكم به لاحقا. أدعوكم مجددا لمشاهدة ما عرضته ظهرا حول الضربات الأوكرانية وبعض الضربات الروسية، حول الأرقام والقراءة لهذه الضربات التي حصلت خلال شهر يوليو. استفيدوا مما يتم عرضه في القناة. رجاء لا تنسوا دعم القناة، دعمكم هام للغاية. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.